هم سكوتر للاطفال وهم هي جنطه. الصف الاول ابتدائي واللي داخلين روضة كلش راح يحبون المدرسة من وراء هاي الجنط. شوفوا تايرات، تايرين لي قدام وتاير واحد لي ورا، وتكون جنطه، والجنطه كلش حلوة قويه. يعني هذا حتى حاسبين حساب من الطفل لا سمح الله اذا وقع او وقع السكوتر ما راح يصير شيء بالجنطه، الجنطه كلش قوية. السلام عليكم شباب وبنات، شلونكم؟ عساكم طيبين. فرحان هواي جاي اشوف وجهكم مبتسمة، واهلا بكم ب vlog جديد وياكم ريبر الكينج، وتابعوا الفيديو للنهاية. اليوم جاي اتمشى بشارع القدس ولقيت قرطاسيه الاسراء. بصراحة صار عندي فضول وحبيت ادخل داخل قرطاسيه الاسراء، فشفت انواع الغراض القرطاسيه وشغلات كلش حلوة من الغراض المدرسية. وهنا لفتت نظري عن الاقلام الحلوة وعن الاقلام الرصاص اللي مدى حياة راح تبقى وياك هاي الاقلام الرصاص. هسه اكيد البعض من عندكم راح يستهزئ ويضحك، شنو يقول اقلام تبقى لمدى الحياة؟